اديني دقيقتين بس وخليك معايا، لأن الدقيقتين دول ممكن يغيروا اتجاه حياتك بالكامل. ولو انت مش فاضي دقيقتين اقفل الفيديو دلوقتي، مش تقليل منك بس لأن الكلام ده للي ناوي يتغير بجد. لكن لو انت جد اسمعني للآخر، اللي أنا هقوله لك دلوقتي هو اللي هيفرق بينك وبين 99% من الناس اللي هتفضل واقفة مكانها في 2025. والأغرب إن كل الموضوع بياخد 5 دقايق بس قبل ما تنام. غمض عينك لحظة وتخيل إننا في ديسمبر 2026، واقف قدام المراية ومرتاح وإنت باصص لنفسك. جسمك اتغير، دخلك بيزيد بثبات، أهلك فخورين بيك من قلبهم، وعلاقاتك أقوى من أي وقت فات. النسخة دي منك مش محظوظة ولا جات لها فرصة من السماء، هي بس عملت حاجة واحدة بشكل مختلف. والحقيقة القاسية اللي محدش بيقولها إنك مش ناقصك انضباط، إنت ناقصك اتجاه. إنت بتشتغل وبتتعب ومشغول طول اليوم، بس أول ما الليل يجي تحس بفراغ عشان إنت بتجري ومش عارف رايح فين. في عادة واحدة تقدر تكسر الدايرة دي نهائياً، واسمها المراجعة اليومية. كل ليلة قبل ما تنام اسأل نفسك ال5 أسئلة دول بهدوء وبصدق، واكتبهم في كشكول. أول سؤال: عملت إيه النهاردة قربني من مستقبلي؟ تاني سؤال: إيه اللي سحب طاقتي النهاردة وإيه اللي زودها؟ تالت سؤال: لو اليوم ده اتعاد كنت أقدر أعمله أحسن إزاي؟ رابع سؤال: إيه أهم حاجة لازم أعملها بكرة وما ينفعش أتنازل عنها؟ خامس سؤال: ولو عايز أحس بالرضا بكرة بالليل لازم أعمل إيه أكيد؟ 5 دقايق، 5 أسئلة كل يوم. ده مش تحفيز فاضي، ده علم. دراسة من هارفارد بيزنس سكول بتقول إن الناس اللي بتراجع نفسها يومياً إنتاجيتها أعلى ب23%. ليه؟ عشان المراجعة بتديك وضوح، والوضوح بيجيب تركيز، والتركيز بيطلع نتائج. أنا لما بدأت أعمل كده حياتي اختلفت. قبلها كنت مشغول، مرهق، تايه. دلوقتي أنا عارف وقتي بيروح فين، قطعت المشتتات وبقيت فعلياً بتقدم. الفرق الحقيقي إني بطلت أسيب الحياة تسوقني وبقيت أنا اللي بصممها. معظم الناس مش مشكلتها موهبة ولا حظ، مشكلتها إنها مش واعية بنفسها. بيكرروا نفس الغلطات ويستغربوا ليه مفيش حاجة بتتغير. لكن أنت مختلف، أنت هنا بتسمع وجاهز. عشان كده ابدأ الليلة، مش بكرة، مش يوم الاثنين، الليلة. التزم 7 أيام بس، 7 ليالي مراجعة صادقة. هتحس بتركيزك بيزيد، هتشوف أنماط عمرك ما خدت بالك منها، وهتاخد قرارات أحسن من غير ما تفكر كتير. ولما 2026 تخلص مش هتقول الوقت راح فين، هتقول شوف أنا وصلت لفين. ولو ناوي تبدأ بجد اكتب في التعليقات أنا هبدأ الليلة، مش عشان حد، مش عشان لايك، عشانك وعشان مستقبلك. ولو حابب تكمل الرحلة اشترك في قناة المنطلق، وافتكر دايما رحلتك مش بتبدأ بكرة، رحلتك بتبدأ دلوقتي.